مساء الخير. قاعدة أحضر spicy دجاج يكون كلش حار، ثلاث أنواع فلفل حار ضفت له شوية زيت وأضيف له شوية مي حامض ليمون، شوية ملح، هذا ربع قلاص مي، هذا هو بمي الدجاج هاي، وبالبخار راح يستوي. صار شكله أزرق، أضيف عليه فلفل أحمر، حرور طبخ، شكله طماطم 5 عندي، معجون قدرت 3 هي 5 ويا المعجون، عليه خاشوقة ملح، عليه شوية مي الحامض، أضيف له التمن، حمست التمن، أضيف عليه ما يستوي، قياس مي كافي، عوفه لحد ما يبس يتهدر شوية، خليه يتهدر قدر ربع ساعة. هذا التمن الدجاج شوفوا شكله، شوفوا التمن شلون حلو تهدر وصار على راحته. هذا الدجاج اللي عفته ربع قلاص ماي وعفته على نار هادئة وكل ساعة أقلب فيه، ما شاء الله استوى. وراح أخليه بالفرن مدة 5 دقايق، راح أقليه يطلع كلش طيب. شوفوا لي المنظر الحلو، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لي هذا الطبق الحلو اللي يجنن، ايش رايكم؟ اليوم اتمنى يعجبكم. تمن احمر والدجاج السبايسي الحار اللي سويته، يعني حرق حرق. هاي الزلاطة الحلوة اللي حضرتها.